لقب بطبيب السيارات اختصاص الكربلة. محمد غزالة شاب ذو مستوى جامعي. كما يقول لكم محمد المشهور عبر التواصل الاجتماعي، عبر صفحة الفيسبوك réparation carburateur. الحمد لله يا ربي، عندي شعبية عبر كافة الولايات، حضروا عندي هنايا كافة الولايات، وواحد يخلي بلاصتو نقية والحمد لله. سييت في بعض المؤسسات ندفع les dossiers تاعي وكامل، ما كتبش ربي. انا سعيت في الدنيا هذه، سعيت بزاف في مجالات، ومن بعد خممت قلت ما نبقاش ايدي فارغه، ونسي كيفاش نرفد الحرفة على الوالد تاعي، ربي يطول في عمره. الحمد لله يا ربي، عطاني كامل المعلومات اللي عنده خبره 40 سنة في هذا ال domaine عطاهاني، وحسيت باللي اني استوعبت هذه الخدمة تاعي وحبيتها بزاف بزاف. حرفة الكربيراتور منذ سنة 1987، و10 سنين من قبل كنت نمارس réparation servofrein pour tout type de véhicule. وكان يشارك معايا ولدي محمد اثناء الدراسة تاعو في المتوسطة والثانويه في الاوقات الفارغه، وكان حارص على الدراسة نتاعو وتمت وشرفنا على كل حال. شجعه والده الميكانيكي على اقتحام عالم تصليح السيارات من خلال افتتاح ورشة صغيرة لتصليح كربلة السيارات. نقولوا بلي محمد طبيب تاع كربيراتور خويا. انا la plupart الناس، la plupart المشتريه اللي يجوا ليا ما يسمونيش محمد، يقول لي خويا طبيب، يعني ماشي لا غالب. الخدمة مع خويا محمد لاباس، ما كان حتى اشكال معنا، نخدموا لاباس، عندنا ثقة كبيرة في الناس ورانا معروفين 58 ولايه. هذه بعثوها لنا من سوق اهراس، هذه نبعثوها لنا نريباروها، après نبعثوها مع كما قال les bureaux تاع la livraison هذو. انا من مديه نجي عند محمد خويا هنايا تيبازا باش نخدموا carburateur. la première des choses، سيد وليد فاميليا، شهادة لله، وانسان زوالي. déjà راك شتي راني في منطقه، راني في قرية صغيره، راني معزول عن البلاد وراني معزول على la ville، وهكذاك ويجوني parce que علاه انا عندي خدمتي هي اللي تهضر عليا. حبه لمهنة والده وإخلاصه في العمل جعلت أعماله تلقى رواجا كبيرا عبر مواقع التواصل الاجتماعي. parce que طورت العلم تاعي، راني في l'injection، راني نقرا l'injection، ماذا بيا نخدم les injecteurs، نخدم les papillons، نخدم scanner auto في السيارات الحديثة. تسمى ماذا بيا الانسان كي يجي عندي، client كي يجي عندي، يجي طوموبيلتو لازم تكون مكموله من كل الاتجاهات. كي شفتي déjà عندي mécanicien كامل، راني نخمم باش نجيب électricien. عندي عمال، عندي موظفين، عندي بزاف، وحبيت اني نوفر لهم un atelier اللي تخليني باش نتقدم في هذا ال domaine ونخدم السيارات حتى الحديثه، السيارات الحديثه، parce que راني نلقى طلبات بزاف من عند les clients يعيطوا لي يقولوا محمد الله يبارك عجبتنا خدمتك وذيك وذيك. انا راني انسان خجول بزاف بزاف، ما قدرتش نوفر الامكانيات، مكاش، نقص الامكانيات. الافكار كاين، العقل كاين، الحمد لله يا ربي. انني واثق على نفسي وربي سبحانه ان شاء الله يوفقني في المجال هذا. يواصل محمد في تطوير امكانياته من خلال ورشته الصغيرة على امل ان يلقى المرافقة لتطوير من مشروعه.